السلام عليكم ورحمة الله. تحياتي لكم الخوت. اليوم كنتواجدوا في السوق ديال الاربعاء عند الاخ سي محمد بتاريخ 11/9/2024. الله يسخر، الله يدير الخير. حنا عند سيدي محمد القبلي. سيدي محمد، كي داير الوقت؟ كي داير المنازل؟ الله يجيب الشتاء. يا ربي يمين، كلشي بخير وعلى خير. الحمد لله. لا اله الا الله. هذيك الكلوه ديال البقر، الله يسخر، الله يبارك. اللهم امين ولا انا داك الشيء. لا اله الا الله، داك الشيء اللهم بارك. يا درك لنا داك الشيء، الله يرضي عليك، راه قضية في الطاقيه. حنا الخوت تنتواجدوا في السوق ديال الاربعاء، كاين في السويهله، طريق صويره وكادير. اللي ما عرفوش الخوت، مرحبا بكم. طلع لي في دوك الكليوات سيدي محمد، الله يرضي عليك. شي عجوز. ايوا. شي عوينات. اللهم بارك. تحياتي. الله يسخر، الله يدير الخير. انا الخوت كليوات ديال البقري، الله يبارك. يا سلام. نعم صاحبي، oui كنقول لك هذا الخوت راه السوق ديال الاربعاء، اقليم السويهله. الله يسخر، الله يدير الخير. هذا خونا وحبيبنا السي محمد القبلي، الله يعمرها دار. انا حبيبي انا. رجل الظرافات، الله يبارك، الله يسخر، الله يدير الخير. ما جاو دوك الجزاره؟ باقي ما جاو. مازال، نعم. لا اله الا الله. ومرحبا بالخوت وتحياتي لمتتبعي قناة حولي السردي آل زهير. كنرحبوا بكم في السوق ديال الأربعة السويهلة. خير، الله يسخر سيدي. هاكا صديقي، ها قلت لك نعم اسيدي. داكشي ما عندي ما نقول سيدي من غوم، الله يبارك. داي بالي بالي كاسكيت. هذا خونا سي محمد راه كيطحن الكفتة هنا ويشوي ويطيب للناس، الله يعمرها دار الخوت. راجل راه معروف، راه عنده قناة في اليوتيوب، الله يسخر، الله يدير الخير. بالنسبة للناس اللي بغات توافد على الاخ ديالنا راه معروف، راه اسم القناة نيت سي محمد القبلي. الظرافات الله يعمرها دار وشوايه وكفته الله يسخر، الله يدير الخير. هاك هاك هاك. تحياتي. باش تصوروا شي هكا علقوا ليه بحال الشيخ ولا يلا سيدي، يا الناس تعلق لسيدي محمد، الله يسخر. هاد الناس سيدي تعلق لك سيدي محمد، داكشي موجود. تاش درتي لهاد الناس اسي؟ انا ايوا لا اله الا الله. هادو خوتنا وحبابنا في السوق ديال أربعة السويهله. واش احمد اسيدي؟ تحياتي. انا الناس بغيت غير العافية وغادي هذيك من هنا سيدي غياب. اللهم بارك. العيون مشات. يا سي ابراهيم. اخوت راه كيجيو الناس من المدينة يشوي ويديو السلعة ديالهم. كاين اللي كيبغي ياكل مع دارو، كاين اللي ما كيجيبش العائلة ديالو السوق. يعني راه رجل ظرافات وكيشوي الناس والناس كدي ماكلتها معاها، الله يسخر، الله يدير الخير. الله يسترني. هادشي اللي كاين الخوت، لا حسابه والله حسيبه ولا نزكي على الله احدا. ومرحبا الخوت. عطاك الاخ بعدا راه.